قبل لا تبدا، وقف المقطع وانزل تحت واسالني اي سؤال تبيه. باذن الله بالحلقة الجاية راح احط سؤالك مع الاسم. اسالني اي سؤال تبيه، خليك مع المقطع. مرحبا فيكم قناة احمد جرب. تجربتنا اليوم راح تكون جدا خطيره. يا خرا، شنو هذا؟ الو، كمصور راح نشغل او نفجر 5000 عود كبريت. هذا راح تعتبر شيء خطير، وايضا راح تكون احتفالية ل1000 مشترك. مثل ما تشوفون، هي 100 حبه، 100 قطعه كبريت، كل واحد داخلها 50 قطعه. الحين راح نشتغل انا وخالد. قلت ما يصير ان نركبهم، وصراحة شكلها كمية حيل كبيره، راح تاخذ معانا ساعات. صدق لم تضبط معنا. حاولت بكل الطرق، لو تشوفون، حاولت بكل الطرق اني اجمعهم بهذا الشيء، اسوي شو تكسر واللي تقطع. خالد الله يعطيه العافية ساعدني بالشيء وايد، بطل لي اياهم، لكن راح اسوي طريقه ثانية وان شاء الله تكون اسهل. والله اني تكلمت وما ادري شنو وصار شيء حلو، لكن للاسف ما صور. المهم خلصنا تقريبا ربع الكميه. غيرنا، كنا بنخلي على شكل دوائر، بس قلنا لا، خلينا نخليها بعلبه، ان شاء الله تصير افضل. والله جد الشغل جدا تعب. هذا اللي وصلنا له. في بعد هذول كلهم، في بعد وايد. شوف صار ما شاء الله جدا كمية كبيرة. هذا اللي وصلنا له ما شاء الله، والله كمية جدا كبيرة. وسخنا الحوش برا تلاحظون. شوفوا الحين راح اثبت الكاميرا هني واشغل الكاميرا الثانية وتشوفوا الابداع. جهزنا الاسعافات الاولية وراح نبدا ان شاء الله يا جماعة. قبل لا ابدا التجربة، نزلوا تحت حطوا اقوى like. راح اصور مباشر، فنفس ما قلت لكم انا دائما مباشر هني، يعني انتم تشوفون اي شيء ضيفوا لي سناب. الحين راح يطلع لكم باركود او تحت ال link عشان راح تشوفون اشياء جبارة بالسناب. المرة الثانية، بسم الله. صراحة شيء جدا جميل. ان شاء الله عجبتكم التجربة، اذا عجبتكم حط like. ان شاء الله المقطع الجاي راح اخذ كل اسئلتكم واجاوب عليها. كان معكم احمد الوان، مع السلامة.